خير. هاني. هاني. عقلتي عليا؟ والملامح كيتبدلوا. شوية. ولكن اش غنقول لك، نتوما اللي تبقاو عاقلين. انا كنت كنقرا عندك في 2003 2004. 2003 2004 مع الاستاذ السباح، ياك؟ ما عقلتش على فرنسية. السنين ديال الفرنسيه. كنت كنقرا مع سنة سنة. في نفس القسم. كنت كندير تيكواندو، كتقول لي نوض دير ليهم الحركات وداك الشيء. واحد الوليد كنتي شريتي ليه الكتوبه حيت كانوا ما عندوش، شريتهم ليه من جيبك. واش نقول لك، والله ما عقلت حتى التصرفات اللي تيتكرر. ماشي مشكل، هاني. انا عرفت راه c'est normal، راه اجيال دازو دابا وهادي، mais انا كنت عارف انك تقدر تنسى، ولكن انا ما عمرني قدرت ننسى زعما. ما فهمتي؟ انا هو شعيب قمصي، ما عقلتش واش تعقل عليا ولا لا. قمصي. قمصي. يا عرفت. ياك؟ عرفت. ولكن راه كتبدلوا لأن bien sûr، راه 22 ولا 23 سنة دازت دابا. انا راه جاي وشادني الخلعة. باقي ديك الهيبة ديال الاستاذ. الله يجزيك خير. الله يحفظك. العوينات داكشي علاش. الله يجيب الشفاء، الله يجيب الشفاء، الله يشافيك ويعافيك. المهم استاذ، انا كنتي درتي معايا داك ال geste، انا ديك الوقيته الفقر المدقع، كنتي كتقري حدا الكاريان، ساكن في الكاريان. انا ديك الوقيته الوالد ديالي ما كانش كيشوف، باقي لدابا ما تيشوف. كنت كناخذ كتوبة من المدرسة وداك الشيء، فهمتي، كل عام. وداك العام من الزهر ما عطاوهمش لينا، وبدات القراية. واول حاجة ما جريتيش عليا حيت ما عنديش الكتوبه، وثاني حاجة شريتيهم ليا ونزلتيني لقاعه الاساتذة وعطيتيهم ليا في ميكه زرقاء. كنقول لك انا الذاكرة ديال الطفل عنده ما عرفتش واحد 11 عام ولا 10 سنين ولا هادي، قلت لي سير لداركم ما تطلعش للقسم تجي تا الكتوبه ديالك، ياك؟ حتى يمكن هادشي نسيتي. انا عاقل ومعمرني قدرت ننزل. شي واحد يجيب لينا ديك لا هادشي راه دويت مع عبد الرحمن ومع سناء قادي الامور ولاش نجي عندك، فهمتي؟ راه شي سيمانه وحنا كنهضروا. اخي من يعلم. عندي لك واحد ال cadeau صغير بغيتك تحل. هذا غير فهمتي هذاك ال plaisir اللي درتي معايا بغيت نردو لك بشي طريقه، واخا ما نقدرش نرد، فهمتي؟ حيت لا، لا. باش تعرف، لا لا، بسبب داكشي انا دابا كملت قرايتي، خدام، فهمتي؟ درت وليدات. راه يمكن كون كان شي استاذ اخر في ديك الوقيته كان يجري عليا ويقول لي سير تجيب الكتوبه وسالات la carrière ديك الوقيته، واش فهمتيني؟ ما